دونك هاد لا فيديو هادي ان شاء الله غادي يكون اخر فيديو من سلسلة شروحات HTML. دونك شفنا اول حاجة HTML قلنا كتعني هي Hypertext Markup Language abrégé HTML ou bien langage de balisage hypertexte، يعني كي constitue la base pour créer un site internet. قلنا كتعتبر بمثابة البنية اللي كنعتمدو عليها في لو طون اللي كنكونو حنا باغيين نديرو لا كرياسيون ديال واحد سيت انترنت. صافي قلنا لو طون اللي كنكون باغي ندير لا كرياسيون ديال واحد لاباج خاصني اوبليغاتوارمون نعتمد على واحد الاديتور بحال دابا حنايا خدامين نوتباد. شفنا عاوتاني لا ستركتور ديال واحد الدوكيمون HTML، قلنا راه تيكومونسي بلا باليز HTML ويسالي بسلاش HTML، و ميم طون تلقاو في قلب منو جوج ديال لي زيليمون، واحد عنده علاقه بلونطيت اللي هو هيد سلاش هيد، و ميم طون لوطخو اليمون اللي هو بادي سلاش بادي اللي عنده علاقه باش لو كونتوني ديال لاباج. شفنا واحد العدد كبير من لي باليز، هادوك لي باليز تقريبا كاملين تيبقاو دي باليز بلوز امبورطون بريمورديال اللي هما اللي غادي نعتمدو عليهم في لو طون اللي غادي نكونو كنديرو لا كرياسيون ديال واحد السيت انترنت. دونك قبل ما غادي نختمو ان شاء الله غادي نشوفو واحد الحاجه. فمثلا بارفوا كنلقاو دي سيت انترنت اللي فاش تيكومونسيو ما تيكومونسيوش اوتوماتيكمون ب HTML سلاش HTML. يعني مثلا انا الا كنت باغي نحط لا ستركتور غادي ندير HTML هي الاولى سلاش HTML او ميم طون لا سويت، يعني داك لا باليز اللي سميتها هيد سلاش هيد او ميم طون داك لا باليز اللي سميتها قلنا بادي سلاش بادي سي بون. ولكن بارفوا فاش كندخل لشي سيت انترنت تلقى اول حاجه كومونسا بها هي دوك تايب. دوك تايب HTML. دونك شنو كنقصدو حنايا بالدوك تايب HTML؟ اجي نشوفو واحد ديفينيسيون قبل ما ناخدو ان اكزومبل. نشوفو واحد ديفينيسيون قبل ما ناخدو واحد الاكزومبل. قالك the doc type declaration isn't an HTML tag، يعني اول حاجه قالك بان هاد doc type راها ماشي باليز وانما هي declaration. سامرش it's an instructor to the web browser about what version of HTML the page is writing in. سامرش ناخدو ان اكزومبل باش نقدرو نفهمو هاد الجمله هادي. فمثلا بارفوا تيجي عندك شي امي ديالك ولا المهم تيجي عندك شي واحد تيقول لك وشنو هي لا فيرسيون اللي عندك في الاي او اس ديالك، ولا مثلا شنو هي لا فيرسيون ديال الاندرويد ديالك. انت كتقول له بحال دابا عندي جيلي بين، بحال دابا عندي كيت كات، عندي اوريو، عندي نوغا اكسيتيرا. يعني كتقول له لا فيرسيون ديال الاندرويد ديالك شنو هي لا فيرسيون اللي عندك في الاندرويد. صافي كذلك هو مثال لاش تي ام ال راه حتى هي دي فيرسيون. كنلقى بحال دابا فيرسيون 1.2 مثلا، فيرسيون 2، فيرسيون 3، 4، 5. ولا فيرسيون لي بلوز امبورطون فيهم كاملين واللي كيعتمدوا عليها او بالاحرى اللي متفق عليها عالميا واللي كيخدم بها كلش هي لاش تي ام ال 5، هي اللي خدمناها حنايا. لا ديفيرونس اللي كاين بين مثلا لاش تي ام ال 4 ولا لاش تي ام ال 5 هما كيبقى جوج دي فيرسيون. دابا كتلقى بعض التحسينات كيف بحال لي فيرسيون ديال الاندرويد، كتقول مثلا اندرويد الفيرسيون ديالو 4.4 اللي هو جيلي بين ماشي هو مثلا اوريو ولا نوغا ولا شي حاجه كي بحال هكا. يعني كاين واحد التحسن كبير بزاف. كذلك هو مثال في لي فيرسيون ديال HTML. دونك هادشي هذا كيتعتبر واحد ديكلاريشن باش هادشي كيتعتبر ديكلاراسيون ديال هاد الدوكيمون HTML اللي نتا خدام فيه، باش في لو طون اللي كتمشي كتيكزيكوتي لاباج ديالك في البراوزر او بيان في النافيغاتور هو شنو تيدير، تيعطيك دي دوني دابخي داك المعلومه اللي انت عطيتيه. بحال دابا مثلا الا كنت عطيتيه بان لا فيرسيون 4 فممكن هادوك لي باليز انت فاش اكزيكوتيهم في لاباج ديالك ما يخرجولكش بالطريقه اللي نورمالمون خاصهم يخرجوا باش تايم ال 5. يعني كيكون غير واحد الفرق بسيط جدا، وانما ليسونسيال هو انا نخدمو شنو HTML 5 ماشي HTML 4 ولا 2 ولا 3 ولا 1.
دونك وبهذا كنختمو هاد اللونغاج هذا. صراحة كيبقى مارك لانجويج، يعني واحد اللونغاج اللي صراحة كيتعتبر لغة تصميمية وليست بلغة البرمجة، يعني واحد اللونغاج اللي بسيط وانما غيست بلوز امبورطون بزاف. يعني جيسبر اننا نكونو ميتريزينا لي فاليز اللي كنا شفنا كاملين. فطبعا كاينين دوطخو باليز او بيان دوطخو زاتريبو اللي غادي نشوفهم ان شاء الله في لو طون اللي غادي نكومونسيو سي اس اس. دونك ابارتير ان شاء الله من لا سيونس بروجين غادي نشوفو سي اس اس اللي لا فونكسيون ديالها لا ميزون فور، يعني الفينيسيون ديالاش ديال واحد لاباج ويب. كيما خدينا ليكزومبل ديال لا كونستركسيون ديال واحد الباتيمون، ف لوجيكمون الا ما كناش حنا اصلا درنا لا كونستركسيون ديال داك الباتيمون فما يمكنش ندير الفينيسيون. فين مثلا غادي ندير الفينيسيون؟ ما غنجيش مني راسي نجلس ندير الفينيسيون مني راسي، ما يمكنش، لان اصلا ما عنديش واحد الحاجه اللي غادي ندير فيها ولا اللي غنابليكي عليها داك الفينيسيون. وكذلك هو مثال، يعني ال HTML كتعتبر لا ستركتور، كتعتبر البيلير، كتعتبر لا باس. يعني الا ما كانتش هي ما يمكنليش نابليكي انا ابدا داك السي اس اس. علاش؟ لان خاصني علاش غادي نابليكي، فاش غادي ندير الفينيسيون. الا كنت باغي نلون واحد الرسمه فراه اول حاجه خاصني نرسم شنو غنلون. ميمكنش نجي نقبط ونبقى كنلون انا ما راسمش اصلا شنو غادي نلون. وطبعا الا كانت شي حاجه ما مفهوماش ف n'hésitez pas de nous contacter et bon courage.